ان شاء الله في الفيديو ده هحاول اشارك معاكم بعض الوسائل اللي عن طريقها تقدر تعمل فلوس اونلاين. طيب اولا، لو انت عندك خلفيه عن الفريلانسنج او عارف ايه هو الشغل على النت والكلام ده كله، فغالبا الفيديو ده مش هيبقى بالنسبه لك ممتع. فانت ممكن تعمل حاجه من الاتنين، ممكن تروح تتفرج على فلوج على القناه، او تستنى بقى اليوم الجمعه ان شاء الله في فلوج هينزل يوم الجمعه حلو ان شاء الله. طيب اولا، انا من زمان وانا شغال في الفريلانسنج، اشتغلت حاجات كتير وكل فتره من حياتي كان فيها شغلانه نوع. اشتغلت في الترجمه، اشتغلت في اليوزر تيستنج، كنت عملت عليه فيديو قبل كده، لو انت ما شفتوش ممكن تخش تتفرج عليه. واشتغلت وظايف زي سوشيال ميديا ايفالويتر. سوشيال ميديا ايفالويتر ده عباره عن انت بتشتغل لشركه، الشركه دي بتوريك النيوز فيد بتاع مثلا ناس معينه، بتسالك مثلا ايه رايك في الاعلان ده لو ظهر للناس على الفيسبوك، ايه رايك في الحاجه دي لو ظهرت على جوجل. بيسمعك مثلا رسائل صوتيه ويسالك ايه هي الحاجه اللي اتقالت في الديالوج ده، بحيث ان الحاجات دي كلها بتساعد شركات زي جوجل، شركات زي فيسبوك وواتساب، ان هم يقدروا يفهموا اكتر الكاستمر او العميل بتاعهم، وفي نفس الوقت بيساعدهم ان هم يطوروا من الابليكيشن ده او الموقع ده. الفريلانسنج او العمل الحر مش بس بيتوقف على الحاجات اللي انا قلتها دي، لا، في حاجات كتيره جدا ممكن تقدر تشتغلها فريلانسنج على الانترنت. في نفس الوقت في ناس كتيره جدا عايشه في بلاد عربيه على الفريلانسنج، يعني بتقعد في البيت ما بتعملش اي حاجه غير ان هي تشتغل من على الكمبيوتر. وعشان اقدر اوصل لكم الفكره جبت لكم حد يشارك تجربته معانا من مصر وشغال في الفريلانسنج. انا اسمي صهيب الدسوقي، عندي 24 سنه، شغال موشن جرافيك ارتست. اتخرجت من كليه هندسه سنه 2017 من قسم مدني. اشتغلت فريلانسنج من 2012 وانا طالب. اشتغلت على موقع ابورك، اشتغلت على موقع فريلانسر. عندي خبره كويسة إلى حد ما في مجال الفريلانسنج، وعشان كده بدأت قناة على اليوتيوب سنة 2016. القناة بشارك فيها التجارب اللي أنا بمر بيها في الفريلانسنج، وبشارك التجارب اللي أنا بمر فيها، أو بعلم الناس أو بحاول أساعد الناس في حتة الموشن جرافيكس عشان يتعلموها بشكل احترافي أكتر. الفريلانسنج حلاوته ان هو متفرع جدا، في فروع كتيره قوي ممكن تشتغل فيها في الفريلانسنج، ويمكن مع الوقت والزمن بيتقدم في حاجات كتيره جدا بتضاف لسوق الفريلانسنج. حلاوته ان انت لما بتكتسب خبرات جديده ممكن تستخدمها في مجال الفريلانسنج. يعني مثلا دلوقتي انا بخش احيانا اخد شغل فريلانسنج للفيديو اديتنج. ممكن مثلا تلاقي واحد او شركه عندها فيديو عايز يقطع الفيديو ده مثلا لكذا حته، او عنده مثلا فيديوهات كتير متقطعه وعايز يوصلها ببعض، عنده فيديو عايز يحط عليه مزيكا. حاجات يمكن بسيطه جدا ولكن سهله ان انت ممكن تتعلمها وتعملها في الفريلانسنج. دلوقتي عشان تبدأ فريلانسنج فانت محتاج يكون عندك مهارة تقدر تنافس بيها، والمهارة اللي تقدر تنافس بيها يعني كلنا عندنا مهارات كتير، بس ايه المهارة المناسبة؟ المهارة المناسبة اللي تقدر تشتغل بيها على النت. لازم تدور على المهارة دي وتشوف هل ليها سوق. يعني انت مثلا سايب بتعرف ترسم، بتعرف تشتغل فوتوشوب، ادور مثلا الفوتوشوب ممكن يكسبني، الانديزاين ممكن يكسبني، فاشتغل على المهارات دي واطور نفسي فيهم جدا عشان يبقى عندي مهارة منافسة وعندي خدمة مميزة اقدر اقدمها للكلاينت. دي اول حاجة. تاني حاجة لازم تفهم مبادئ التسويق، تعرف تسوق نفسك، تعرف تبيع الخدمات بتاعتك دي. ولازم تعرف حاجة انك لازم تبذل حاجة عشان يجي لك مقابل. يعني ايه؟ لو انا هدفع اعلانات على النت فانا هدفع $10 عشان يجي لي 100. لازم يبقى عندك الكونسبت ده في حياتك بشكل عام. هدفع كذا عشان اخد كذا. هدفع $10 في كورس عشان اخد من وراه $1000. هدفع $100 في كورس عشان هو ده نفس المبدأ في الماركتينج. يعني لو انت دفعت فلوس او دفعت جهد، ان انت حطيت مجهود واشتغلت على حاجه معينه، فبالتالي هيجي لك مقابل من الحاجه اللي انت اشتغلت عليها دي وعملت لها ماركتنج. يعني فانت ممكن تبدا بالسكيلز اللي معاك وبعد كده تطورها مع الوقت. هو طبعا الفيديوهات اللي انت هتقطعها وتوصلها والكلام ده كله، الحاجات الصغيره دي بيبقى العائد بتاعها مش قوي قوي، ولكن مثلا بجانب حياتك او بجانب شغلك الاصلي العائد ده هيكون كويس بالنسبه لك. فكل ما انت اتطورت في مجالك كل ما انت تكسب اكتر. في مجال الفريلانسنج في شغلانه انت ممكن تاخد فيها $20 وفي شغلانه ممكن تاخد فيها $2000. دي عايزه سكيل واكسبيرينس على قدها، ودي عايزه سكيلز واكسبيرينس على قدها. فحسب خبرتك في الحاجه دي هتقدر تعمل فلوس. بمناسبة الفلوس، هل الفريلانسنج مجزية؟ الفريلانسنج مجزي في حاله ان انت معاك شغل يساوي او يقل شويه عن الشغل اللي انت بتعمله لو انت شغال في شركه. فلو انت بتعمل 4 فيديوهات في الشركه، فلو عملت نفس ال4 فيديوهات ده مرتبك هيتضاعف في الفريلانسنج. يعني مرتبك هيتضاعف مرتين او 3. بس تعرف
تاخد 4 مشاريع او 4 فيديوهات زي اللي الشركه بتديهم لك في الشهر. فانت بالتالي لو عملت دول مرتبك هيتضاعف 2 أو 3 عن شغل الشركه. طيب دلوقتي انت عندك سكيل معينه او خبره في مجال ما وعايز تشتغل في مجال الفريلانسنج، هل لو انت الانجليزي بتاعك مش قوي ينفع تشتغل؟ هيبقى الموضوع صعب. ليه؟ لان اغلبيه البروجكتس الكبيره او الشركات الكبيره بتبقى شركات اجنبيه او عايزه الاساينمنت بتاعها هيتعمل بالانجلش، او الاساينمنت نفسه فيه انجلش كتيره جدا محتاج ان انت تقراه وتفهمه. فالانجلش مهم جدا في مجال الفريلانسنج. او بشكل عام لازم يكون عندك انجليزي قوي، عشان في المهارات اللي انت هتتعلمها دي هيبقى صعب انك تتعلمها من غير لغه انجليزيه قويه. لازم يكون عندك انجليزي قوي عشان هتراسل بيه العملاء، هتتكلم مع العملاء بيه، هتقدم بروبوزال، هتشتغل مثلا في موقع من مواقع الفريلانسنج زي اب وورك زي فريلانسر. لازم يبقى الانجليزي بتاعك قوي عشان تعرف تتواصل مع الناس يعني. اسلوب من الاساليب اللي انا شخصيا استخدمته وفرق معايا جدا في بداياتي، ان انا اول ما دخلت المجال نزلت سعري تحت. يعني مثلا كنت بخش على موقع زي اب وورك وفي شغلانه مثلا الراجل عايز يدفع فيها $50، فانا اخش واكتب السعر للشغلانه دي $20، فنزل عن السعر اللي هو عايز يدفعه $30. هي يعني الحاجه تستاهل $50، بس انا لا، انا هاخد $20 في الاول. بس انت محتاج تتنازل شويه عشان تقدر تجيب شغل، وبعد كده تقدر ترفع سعرك براحتك. وفي نفس الوقت الحركه دي هتديك اولويه ان هو يديك الشغل بدل ما يديه لحد غيرك. فلو انت لسه داخل المجال مفيش مشكله ان انت تتنازل شويه وتاخد حاجات بسيطه، وبعد كده ان شاء الله مع الوقت تبدا ترفع سعرك. كمان لو شغلت دماغك انت ممكن تعمل شغل اكتر. يعني مثلا اشتغلت مع شركه او اشتغلت مع فرد وعجبه الشغل بتاعك، ممكن بعد كده تظبطه، تقول له مثلا انا ممكن اعمل لك الحاجه دي على مدار اسبوعي بالسعر الفلاني، او على مدار شهري بالسعر الفلاني. فانت بتبني علاقات هيجي لك عليها شغل في المستقبل. اخر حاجه عايز اقولها، لو انت بتعرف تعمل تصميمات، لو انت بتعرف تعمل فيديو اديتنج، لو انت بتعرف تترجم، لو انت عندك انجليش وما بتعرفش تعمل اي حاجه تانية، خش دور على وظيفه هتلاقي وظيفه ليك. حتى لو انت ما عندكش سكيل وعندك انجليش بس، لو عرفت تشغل دماغك هتعرف تلاقي شغل على النت. هسيب بعض اللينكات لبعض المواقع في الديسكريبشن بتاع الفيديو، بس ما تعتمدش على اللينكات دي بس. انت خش واعمل سيرش على جوجل وسرش ودور على حاجات هتقدر عن طريقها تشتغل في الفريلانسنج على النت وتعمل فلوس وانت قاعد في البيت. يا رب يكون الفيديو عجبكم، اشوفكم ان شاء الله يوم الجمعة. السلام عليكم.